أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم. دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منبر في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الضجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج. والمعراج سفره سدرة المنتهى مقامه قاب قوسين مطلوبه والمطلوب.
مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جدي الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله محمد بن عبد الله نور من نور الله المشتاقون بنور جماله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما